ومعانا مصمم مجوهرات متفرد في أفكاره، اتجه إلى هذا المجال قبل 7 أشهر تقريبا، وهناك قصة سنعرفها من خلاله. يحب دائما إطلاق مجموعات محدودة لتكون قطعة متميزة يمتلكها 10 أشخاص فقط في كل مجموعة. طبعا اليوم معانا المصمم الجوهرات علي بن حارب الشامسي. صباحك الله بالخير استاذي. صباح النور. يا هلا فيك. شرفنا. يا هلا فيك. في البداية حابين نعرف شو هي القصة اللي أتوقع أن بنتك كانت لها علاقة أيضا فيها. طول لي بعمرك. القصة ما فيها أن أول ما حملت زوجتي سمعنا صوت دقات قلب الجنين أول مرة. فتعرف أول طفل، أول مشاعر غريبة يعني أول لك. فرحة. أول فرحة. فتبغي تهدي الحرمة شيء مميز، شيء خاص فيها بس. يعني شيء يقول لك هل الذكرى تعني لي شيء، مو خلينا نقول اوف شيلف او من حي الله رف منتج بس ماركه واسم ماركه وخلاص. فعلى اساسه قلت بسوي الصوت، صوت نبضات القلب. عقب قلت لا، نبضات القلب لكل الناس متشابهه. قلت اتعمق شويه، ادخل فيها شويه، ادخل. تعلمت شغلات في العلوم الجنائيه، كيف تطلع بصمه الصوت. ظهرت بصمه صوت اول دقات قلب بنتي من الالترا ساوند، وسويت لها القطعه، بس اهديتها اياها يوم عرفت انها بنت. امها اقترحت علي، قالت لي والله ليش ما اسويها براند. فجيتني انا في بالي انه شو، قلت والله بشتغل فيها 25 سنه. عقب 25 سنه يوم البنيه عمرها 25 تفضلي، هذه ماركه عمرها ربع قرن وعيشي عاد عقبها. هاي الماركه استوحيت منك انتي وذكرى وهديه مني انا لك انتي، ولا انا تخصصي اساسا استثمارات واقتصاد غير. جميل. يعني هذه أنت من كل قطعة تسوي 10 قطع بس؟ نعم. السبب أن تبغي تكون شيء خاص فيك، وما تبغي حد ثاني تشوفه عنده. تعرف لدرجة أن أنا أتحدى العملاء أقول لهم إذا أنت اشتريت من عندي مستحيل تفكر ترد تبيع هالقطعة. ليش؟ حلو. لأنها بتتم ذكرى خاصة فيك. يعني الله يحفظ والديك، أن عندك بصمة صوت تم في، خلينا نقول ميدالية أو خاتم. هل في عمرك بتفكر انك انت تبيع هالقطعه؟ مستحيل لو طبعا. في عز حياتك ما بتبيعها. صحيح. صح؟ صحيح. فانا هالهدف عندي، اني انا اصنع كنوز شخصيه للناس، مش مجرد مجوهرات. وهالهدف من فونسلير كفكره ككل. يعني أنت أوكي الحين عندك في كل مجموعة 10 قطع، في حال أنه صار عليك إقبال على هذا، على واحدة من المجموعات أكثر عن ال10. بعد ما تنباع. هي 10، هي 10 خلاص. يعني انت توقف في الويت، تدخل تسجل على الموقع في الويتنج ليست، هالموديل، هالديزاين، هاللون، خلص اللي عقبه. بس الفكره لا زالت موجوده، ان هي فكره بصمه الصوت بتظلها موجوده، بس بتكون في ديزاينات مختلفه. بس انت في يوم من الايام، يعني مثل قصه حد من العملاء مسوي دقات قلب ولده، مسوينها على شكل قلب للام وسواره حقها. قال السواره حقك بس القلب هذا بتخلينه لين يكبر الولد بتعطيني اياها، بيكون هذا خاتم ملكته او خاتم الخطوبه ماله حق زوجته، اللي هو دقات قلبه هو يوم هو كان في بطن امه. ان انت مكتوبه له يوم كان في بطن امه. حلو. فوحده من اكثر المتع اللي عندي انا اني انا اسمع هالقصص. فتعرف يوم تخلي الشغله محدود ال10 قطع، فتسمع قصص كل واحده اجمل من الثانيه، فتعيش انت أكثر وياهم. من 10 قصص. هي يعني يمكن هذا اكثر بزنس انا مستمتع فيه في قصص العملاء. من الشغله اللي انا اشتغله، يمكن هذه هذا يمكن اكثر مشروع انا استمتعت فيه. في قصص طبعا محزنه. أغرب قصة مرت عليك؟ هذه كانت مقلب. وحده من نوع للاسف اللي خلينا نقول متطير شوي، متشائم. صاحبتها حبت تسوي فيها مقلب، فمهدتنها قطعه تقول ان هذه بصوتي، يعني انا اقول لك فلان اسمك يعني. من هناك شو مسجله؟ مسجله صوت مطرب هي متشائمه منه.
مسكين الرجال يعني سووا القصه من ما شيء. ف تجيك مواقف مثل هذه، وحده حاطت لها تعرف المينيونز مال هالصفر هذيله، قابضين كلمه بنانا، فمعلقه على كلمه بنانا مسجلت لها اياها وحاطه عاطت لها ربيعتها لان اسمها موزه. ترجمتها لها بس بصوت هذيلاك. يعني تيك طلبات غريبه كذي تقول اوكي لا حول ولا قوه، ما بعلق انا، سووا ما علي. انزين فهذه هي. جميل. اسماء المجموعات كيف تستوحيها؟ هي اساسا من الاسم فون سيلير. هي بالسويسري اللي هي مستوحاه اساسا من الفرنسيه والالمانيه من الشمس. طبعا شامسي شوي عنصريه، بس لأن بنتي اسمها الشامسة، فسولير معناها هي الشامسة بنت علي. الله يحفظها. الله يسلمك. ها أول مولود بهالاسم في الدولة. ما شاء الله عليك، تحب تتميز في كل شيء. لازم. على قولة الشيخ محمد بن راشد، سباق التمييز لا خط، أكيد طبعا. ما له خط نهاية. صحيح. خذنا الاسم هذا معناه من الشمس، او يوم بي بسمي مثلا فون فويس من الصوت. وحتى تقسيماتهم عندك انت امبرا وبنمبرا، اللي هي يوم يصير عندك كسوف الشمس في عندك منطقة الامبرا اللي هي الكسوف الكلي على الارض، وفي منطقة البنمبرا اللي هي الكسوف الجزئي. فاي شيء بدون الماس يكون في كولكشن البنمبرا، بس اي شيء فيه الماس او قيمته يعتبر انه هاي جولري نسميه في الامبرا كولكشن. خلاص يصير مثلا امبرا فون فويس، امبرا وات ايفر الس كولكشن او اي مجموعه ثانيه. بس احنا ما بنوقف بس عند الصوت، احنا مشينا اوريدي في شغلات ثانيه. يعني الحين احنا خلينا الحين بصمه صوت شوي، الحين انت قاعد تحضر بصمه مشاعر. ايوه. متى راح تطلقها؟ هذه خلينا نقول قصتها اول. هذه اكتشفتها انا بالصدفه. يعني وحده مطرشر ريلها مبتعث خارج الدوله، من كثر ما متولها عليه تبغى تسوي له مفاجاه حلوه الحين بيرد في الصيف، هديه عيد ميلاد وكذي، فاخذت نبضات قلبها. اول مره سجلتها ما كان الصوت وايد نظيف، قلت لها سجليها مره ثانيه. سجلتها مره ثانيه ما عجبني لانه ما كان ثابت. قلت لها سجليها مره ثانيه بس فكري في زوجك. في هالمره تعرف تعبير ان خطفت نبضه قلب، فعليا انا سمعتها باذني ان نبضه قلب خطفت. ماشي وقف قلبها في نبضه واحده. سبحان الله. ومشت. قلت حلو هذه هيطلع منها. فقمت انا جالس اجرب، جالس افكر في بنتي وانا اسجل نبضات قلبي، افكر في زوجتي، افكر في الوالده، افكر في شغلات ثانيه. لاحظت ان بصمه صوت القلب تتغير باختلاف مشاعرك للشخص اللي انت جالس تفكر فيه هذيك اللحظه. فقلنا شو نسوي؟ بصمه المشاعر نفسها، بس بتكون كشكل مختلف طبعا، مش على شكل ذبذبات. هي بتكون مثل دائره وبنفاجئكم فيها خلاف. انزين. بس منو منا ما يبغى يوثق مثلا في يوم عرسك او في يوم ملكتك ياسين سجل لك بصمه قلبك في ابلكيشن عندك في تليفونك. شو الفكره اللي كانت تدور على راسك وانت جالس على الكوشه؟ هذه الفكره، هاللحظه، هالعاطفه اللي عندك، هالمشاعر بنوثقها في دقيقة. هذه ايضا احد اعمالك هذه الصوره. هذه نبضات قلب العميله. يعني اقدر اميزهم الحين من هذه من اي مجموعه؟ هاي من الفون فويس كولكشن الكلاسيك روز جولد. هذه توقفت. هاي خلصت ها؟ ايه. يعني هذه كانت اخر حبه. اخر حبه. حلو. زين. نرجع بعد نتكلم عن المجموعه الجديده اللي راح تطلقها. الهدف من المجموعه الجديده انت صار عندك صوت كذكرى، بس بعد تبغى توثق الذكرى من ناحيه ثانيه. تعرف يوم تحس في صدرك شعور غريب، يوم تخاف، يوم تعصب، يوم تحب، يوم تفكر، كل الشعور وين؟ كله في الصدر. صحيح. فانت
يوم بناخذ هالشعور انت عمرك ما عرفت تعبر عنه كشكل، فهو التحدي انك انت خلاص بنطلعه وبنحطه في شكل. فبصير عندك نوعين من الذكرى، ذكرى للمشاعر هاي اللي انت كانت عندك، وذكرى للصوت اللي موجود عندك، او لنبضات قلب معينه. فلانها موجوده عندك على الابلكيشن تروم تاخذها في اي وقت، فتروم تسجلها في اي وقت بكل بساطه. سجلته نروم نخزن لك اياها، نحفظها بشكل قطعه مجوهرات تورثها في يوم من الايام لحد من عيالك مثلا. تخيل من حفيدتك ميوده والله هذه بصمه مشاعر يدي اول ما انا جيت، هذه احلى ولا يدي والله اشترى لي الماركه الفلانيه سنه كذا؟ طبعا الذكرى. الذكرى احلى اكيد طبعا. هي. فالناس شبعوا من الصور ما شاء الله، التليفونات الحين خلاص اكيد خلاص. على الحين مقتني من وراي الايفون من كثر ما اشتري جيجا بايتس على الكلاود. فنبغى طرق ثانيه نعبر فيها عن تخليد الذكريات اللي عندنا. جميل. اوكي، الحين حابين ايضا نعرف شو اللي محاضرنا اليوم الوطني. لليوم الوطني احنا اخذنا بصمة صوت الحكام السبعة. عملنا نسختنا الخاصة لشعار اليوم الوطني اللي بتفاجئ الكل فيها، وبعد مسوينها كليمتد اديشن وبكمية محددة جدا. بنطلقها بعد الصيف، بعد شهر 9. فهذه بتكون حق اللي يبغى يطلبها بعد هذيك الفترة، ما في غيرها، هي برقمها. وتختار الرقم اللي بتشتري انت بعد، مو بان تعالوا رقم عشوائي يعني انك عندك من 1 مثلا لين 100. اختار انا ابى رقم 1، ابى رقم 99، ابى رقم كذا. تدخل الموقع تحصلها هذا محجوز هذا محجوز. حلو. تبى ابى انا هالرقم خلاص وتحفظه، بس انه بتذكر انت هاليوم. ليش؟ لان ارتبط خلاص بشيء ملموس من الحكام، مو مجرد صورة، لا بصمة صوتهم. مستقبلا انه يحاول فيها انا لو نقدر ناخذ بعد بصمه مشاعر لهم، هم ياخذون يعطون خطابه ويتكلمون عن الوطن. فانت هذه كتوثيق حلو، حتى ممكن تحطه في المتحف. صحيح. فواحده من الامنيات اللي عندي انا ان ما عندنا مجوهرات تاج ملكي مثل بريطانيا مثلا، او التاج الفرنسي او غيره وغيره. بس اتمنى ان احنا نصنع شيء يمثل الاباء المؤسسين واجيال الحكام المتابعه، يكون هو كنز الامارات خاصه الامارات كمجوهره، بس يحمل معنى. اكيد طبعا. هاي امنيه. جميل. طبعا احنا نشكرك مصمم المجوهرات علي بن حارب الشامسي على هذا التواجد، ونتمنى لك التوفيق ان شاء الله في المجموعات الجايه. جزاكم الله خير. شكرا لك.